فيهن بني واطني والناس قاطبة لرفع أوطانها قامت لها أوهب هب إلى المجد ولننشئ لنا وطنا قوامه العلم للهندية القضب وليرفع العزم والأعمال سدته فوق السماكين لا الأقوال والخطب ديني لنفسي ولكن قبله وطني ودينه الوفق والإخلاص لا الشغب تالله لا نرتقي إلا ما تتحدت تلك المآذين في الأوطان والخبب ولنكرم العلم أيا كان مصدره فإنه للتأخي والعلا سبب لا دين للعلم في الدنيا ولا وطن فالعلم كالنور لم تحصر به ترب إن لم نكن كلنا في أصلنا عربا فنحن تحت لوائها كلنا عربون.